واو فلوج. عسلامة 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 عسلامة. Welcome back to my channel. So today جينا على 1 year anniversary متاع 180 degrés. Me, this girl كالعادة and this guy over there, Mr. Mike. Mr. Lance, Mr. Mike, Mr. Psisa, Mr. anything. Okay. Say there is nothing new anywhere. Mr. Lance قاعدين حسيت الايميل مش عارف عليها، مشيت درا لنا بلاصه. امان الكاميرا نتاعي 6500. My camera, ça le met sur 5000, 6000, mais qu'est-ce que tu racontes toi? تعرف مستر لانس؟ نعم. زي العلون. احمد الزغمون. زي العفان. مستر مايك. زي العفان. نروح واحد. عالسلامة. بالك فما راس كبير قبلك هكا قدامك بالضبط، راس كبير ياسر. قاعدين هكا مع بعضنا، الله اعلم هذيك كيفاش تغني. هي مش في بالها تو، هي في ذا فويس عرفتها وصوتها مزيان ياسر، اما الله اعلم اني ما في بالي بحد شيء، راسي يوجعني. إيمان غني. غني يا إيمان. أنا إيش نغني؟ إيش نغني؟ أي سيمي رولين. هو مانيش فيه، ما نحبش نتعلم فيه. حبيبي فينو. سموك بالله أكثر إنسان ينجم يضحك كي تمشي لبلاصة ياسر. عندي سوني انيثينغ انت مانجا. سوني وات موكلي صار. كيفاش ملاح؟ هاي برا تعرفني يبري خذي قضمة. أما قالوا لي سنين فما ولد مرأة. ماما ميا بارميجانو باستا. اوه ماي جاد ماما. مش في بالها بس تصوروا بعدين. حاسين احنا بدينا ناكلوا ديجا. رمونا. إيمان صور سيل تو بلاي صور. ليه أو قام البروفيشنال. When professionals take place. When professionals take over. هي حطها هنا. واو شوف السيت بتاع تصويره، شو ذي السيت بتاع تصويره. تصويره تبدا وات شو فيه لباس عايش امان احمد. mais qu'est-ce que tu fais 3 weeks later. I wanna eat. Hi. احمد قدم قدنا واحده من هيك الكل. شو قداش قعدت راهي قدنا واحده وسكر كاميرا بالعاني مش ما يدورش هو قداش كلام معناها. صحن ب 24 دينار وفي حصيل كاين اسمه صحن ولا اسمه صحن فارغ. مسال تاكل مسال تاكل. Eventually. خرجنا من البلاصه هذيك اللي هي 180. خرجنا كمان كلها وخرجنا but now I need a coffee man. I need a coffee. Yo quiero una café. زدت نتعلم في الاسبانيول. حسن احمد هز روحه وخرج، ايمان هز روحه وخرج. نورمال نحكي وحدي يعني في البلاصه دي عاديين يعني. انتم ناس
ناس عاديين انتوا. حاسس انه احمد مره هاي ندخلوا داخل هاي نخرجوا برا، هاي الدنيا بارده هاي الدنيا سخونه، ايمان تحب تخرج احمد يحب يدخل، حاسس انه شيء ما تفهم منهم الجماعه دي. جينا البيلز غو بيلز بلاصه جديده فيها بيلز اللي هي اون فيت كرابوري هي مش بيحمتك يعني هذه. So I'm getting something with Nutella and coffee. Oh my goodness. الخو هذا الخو هيت and I got my coffee. My coffee. بنينة بنينة. I can't say anything but it is okay.